السلام عليكم البنات، معكم ناديو Cuisine. جيت ندير معاكم شطيطحة تاع dinde. تبعوا معايا la vidéo حتى الاخر. Les ingrédients تاوعي: البصل، الثوم، طوماطيش مصبره، الزبدة والزيت. عندي هنا مغرفه كبيرة تاع الزبدة والزيت، حبه بصل كبيرة و10 سنينات تاع الثوم كبار وزوج مغارف كبار طوماطيش مصبره. هنايا عندي القزبر، فلفل كحل، فلفل عكري حار والحلو، مغرفه تاع الملح. ونخلط bien هاد الدرسه ونحط les morceaux تاع ال dinde تاعي ونقلبهم مليح ونحطهم فوق النار يتقلاو à petit feu. من بعد راح تقلبتهم من جهة لي مليح باش يتقلى لي مليح. À chaque fois نقلبو باش يدخل لي مليح فيه هاد الدرسه. دوكا راني مرقتو حتى يتغطى لي كامل، وكي يرفد لي الغليه نرميلو الحميصه. دوكا شوفوا هي البنات كيفاش جا، راني حطيته في طبق التقديم، جا الله يبارك ما شاء الله. dinde تاعي راهو يتفتت وحده، جاي شهي، شهيتكم في الجنه. سيوه هي البنات وخليوا لي رايكم في les commentaires، ديروا لي j'aime، abonnez. نتلاقاو في وصفه جديده، باي باي.